Algérien يشري لمرته نجمه في السماء، كيفاش؟ هاد l'Algérien décida نهار عرسو يدير surprise لمرتو، هي يشري لها نجمه باسمها. هاد النجمة جاية في السماء، est-ce que تقدر تشري نجمه في السماء؟ هاد الحكاية عندها شحال من اللي بدات، يعني من 2005 ولات كاينه des agences تبيع نجوم في السماء. كاين 750 الف مرفه عنده نجمه باسمه في السماء. تقول واحد اللبنانية عندها agence هكذايا تبيع فيهم النجوم في السماء وكذا، تقول لك باللي كي يجي عندي ال client يخير نجمه هكذا في السماء. هي صح في ال début صعيبة باش تخير parce que النجوم كامل يتشابهوا، بصح غير طيح يدو على نجمه هكذايا يعطوا له carnet مكتوب فيه اسم النجمة، شحال شراها، وقتها شراها، ويعطوا له كتاب فيه بزاف معلومات على الكواكب والفضاء وكذا. هاد النجمة دير ما بين 50 حتى 160 دولار. دير في بالك بلي 1200 عربي عنده نجمه في السماء. La plupart تاع العلماء في السعودية قالوا بلي هاد الشيء دجل وحرام.